أتمنى إن أنا أطلع عليكم فضل. كل هذه الزرقة سريرها، كل هذه الغيوم أحلام فقط. أثمة مقصلة تصلح للتورط في هذا المناع، ماذا إذا لا تأخذي المتعة من يدها وتتركي لقلبي بضع قطرات من السحر يمسكين. أضواف الرامسين تنهال على يديه وأني سائحة بأشياء لم تكن أبدا. فقلات على قدميك سوف تغطي بها أبدان، بينما يقطعون مسلسلك المفضل يوديو بيانا عسكريا. تستطيعين أردت أن توزعي شيئا على الممثلين، أن تتركيهم يمدونني من الذكريات في سنة واحدة، وربما يدركون حظهم في لحظة متفردة من إحساس حقيقي. كنت للمرة الأولى تصيرين سحابة يسقط لمعان في عينيها بينما الشرفات لا عين لها أمام الشتاء. هل لهم حزن يشبه حزني؟ كانوا دائما مثل عيال السجائر، نسيهم الله حقا فوق وسادتي بنوم خفيف وبلا مطر في الخارج. أيضا يأتون في إضاءة شاحبة ويمضون في سبايا متناهية. هكذا انفردت بالدخان، فسالت من يدي متعة وسقطت من بين أصابعي شتوشا. لا أحد هنا ينحاز إلي، ولابد من موسيقى تصعد في ثقة نادرة سلم الأحضار، لكنني أحتاج رصيفا لا يختصر الخطوة، وأطلب من المطر أن يمطر أكثر فوق فرسكم التي تعطلت في إشارة المرور. ربما يتكئون على لون المباح ويفقدون قدرة العاملين على إعطاء القبلات تواجدا في الذاكرة. كلما أخذت يوما من يدي تفتح الناس فمها ويسهر الليل على الأبواب الأخرى. على مناهج يمر كل ما هو عابر ومحمل برائحة الرغبات والترقب. كيف خطرني الآن أن أمر في منعطف الشارع سماء تبعثر الأسماك كلما سارت، وسحوب بيضاء لوثت الحدائق بالكآبة. كان رجال بلا قبلات في الذاكرة يعرفون نهاية الأزقة، لكنهم لا يملكون حركة أكثر بساعة الأشياء.